هذا الفيديو ما غادي بارطاجيوهش غير الاعداء الدين وسيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، ما غادي يديروا لوش j'aime وما غاديش بارطاجيوه، هنا غادي يضرهم. كل القنوات على اليوتيوب والصفحات على الفيسبوك المسيحية اللي كيقول لك حنايا مغاربة مسيحيين، سمعوا هذه الهضره. دابا وليتو كتهضروا على المغاربة وكتهضروا بفم المغاربة وبسميه المغاربة وكتقولوا ان المغاربة راه عاقوا وكذا وهادي وبغاو المسيحيه، بغاو كذا، بغاو دين السلام، بغين كذا. دين السلام هو الاسلام. جمع وطوي، سد فمك صافي بلا ما تزيد تهضر. ما تجيش تقول لي انا انت شاد الفلوس ومهم بزاف ديال الحوايج وتجي تقول بالله الدين كذا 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 كذا. انا كنعرف علاش ميريكاني عايش في شيكاغو ولا في لوس انجليس ولا في بنسلفانيا ولا ما عرف فين عايش في مدينة ها كي دايرة ها في ولاية واعرة والعلم والحضارة وكل شيء وصلوه ها وعاق. وكيفاش عيسى عليه السلام دقوا له المسمار في رجلو، دقوا له المسمار في يدو، دقوا له المسمار في سنطيحته وما تحرك ما دار حتى شي حاجة. حنا بلا ما نقولوا اله ولا استغفرت الله، حنا نقولوا غير كانه نبي كما كنعتقدوا حنا المسلمين انه نبي وما قدرش يعتق راسو. علاش؟ علاش؟ بامكانه يهضر مع الله سبحانه وتعالى وينجيه من داك الشيء في البلاصة ما يوقع له والو، ولكن راه ماشي هو، ماشي هو هذاك نزل عليه الشبه الكلاخ، هذاك اللي كان كيبرقك بعيسى عليه السلام، ها هو هنا ها هو هنا هو لهيه، لقى عليه الله الشبه د عيسى عليه السلام وشدوه وعذبوه وداروا له داك الشيء. نوضتوا نتوما ارا نعبدوه. واش كاين شي اله كيتعذب؟ كيعذبوا البشر، بشر يعذب اله. افكار اليهود هادو اللي قالوا الله سبحانه وتعالى داز مع يعقوب عليه السلام في السماء الجوجو وكان يعقوب عليه السلام قريب يغلب الله. اش هاد التخربيق عندكم؟ واش نتوما بشر ولا يضحكوا عليكم ولا؟ وشوف حراميات والتمهبيل اللي فيهم، كيديروا الفيديو وكيديزاكتيفيو ال commentaire باش تدخل تكومونتي ما تكومونتيش، وكاين واحد الناس مكلخين كيمشيو كيتبعوهم. ولكن باش نختمها لكم، اسمع اسمع وديرها حلقة في ودنك. ان الله يعطي الدين لمن يحب ولا لمن، وان الله يعطي الدنيا عفوا لمن يحب ولمن لا يحب، ولا يعطي الدين الا لمن يحب. اذا خرجتي من الدين ودخلتي في المسيحية راك ما راك حتى على شي دين، الدين واحد هو الاسلام، وراك خرجتي على راسك ومشيتي في شكاره مقطعه. الله سبحانه وتعالى خرجك لان ما تستاهلش، انت ما تستاهلش الاسلام، ما تستاهلوش.